المغرب ايش عملت معناها في مسالة السياحة في تونس. هذه دولة معناها تامرت علينا، فهمني، وتحب تلوج معناها، فهمني، اي مشكلة معناها، فهمني. المغرب تتآمر ضد تونس اليوم؟ من قبل تتآمر مع مع شكون تتآمر؟ حتى مع الصهاينه. اللي خشنيه اخي المغرب اليوم تكبر معناها، فهمني، حليف للصهاينه. ناس جابوا الصهاينة معناها، فهمني، المغرب العربي اللي ما عملها حتى حد قبل، فهمتني. بالنسبة للعلاقة مع الجزائر، ردوا بالنا، فهمني. نفضل انه معناها الاتصالات تصير معناها، فهمني، معناها على اعلى مستوى ويتم حل المشكلة هذه بطريقة معناها، فهمني، عقلانية وبطريقة معناها، فهمني، ما تفتحش المجال انه ناس تبدا معناها، فهمني، دق في الاسفين معناها ما بيننا وبين الجزائر. راهو الكلام اللي قلته بكري معناها عندما قلت لك اللي الجزائر اليوم اصبحت قوة اقليمية ضاربه، مش انا قلتها، راهو قالها قائد البحرية الفرنسويه في المدة الاخيره، والناس الكل تعرف اللي معناها الجزائر ستلعب دور كبير.